البنات كي دايرين لاباس عليكم؟ ايوا راجعه لكم اليوم avec une vidéo d'organisation. ايوا غادي نحاول نجمع واحد البلاصه، واحد الكوزنه غادي نقولي غادي نرتبها بشويه بشويه، قنت بقنت، ماشي ما نقدرش ندير كلشي اليوم. دونك غادي ندير ايتاب باغ ايتاب. ودابا غادي عندي واحد الفيترينا، ها هي فيها نص معن ونص فيها العطريه وفيها السميده. مي هاديك البلاصه اللي فيها المعن صراحه ما مسلكانيش، صاي دوك المعن ما كنستعملهمش ديما، ديال الحريره وديال وما دوك ما شادينش وما مستفينش مزيان وكلشي مستفين. ما بقيتش قولي كان منين كيجبدوهم ما كيردوهمش مزيان، دونك دوكو ما بقيتش ما بقاوش لاقين في هذيك البلاصه. ودابا دايره السميده غادي يبقاو في هذوك لي بوكو، ودايره العطريه والسميده غادي يبقاو، مي غادي يهبطوا لتحت، غادي يرجعوا في البلاصه ديال الماعن. وباغا ندير كلشي في هذيك لي بات وكلشي بغيت نديرهم في هذيك البلاصه، في هذاك الفيترينا غارد مونجي، بغيت نديرو ان غارد مونجي. دابا عندي لي بات بارتو، عندي لي بات هنا، العطريه من الجهه الاخرى. مهم شادين عرمت البلاصات، باغا نجمع كلشي في بلاصه وحده. وغادي جوي يوتيليزي هادوك لي بوكو لي شريت، هذيك لا بواط شريتها في اكسيون ديال اون بوا. هادو راجلي شرا ليا ان لو نهار لا فواغاتو اللي مشيت بعت، هو كان دار ان تي تور وعجبهم، قال لي فرانشمون سون مانيفيك وباقا جداد. هزيت هادوك، كان لو اول ديال نوز زدت منهم فين مشيت لواحد اخر نوز حدا الدار، بعيد شويه من الدار. وهادو فيهم مستعمل اخر وانا غادي نردهم الكوزينه، هما ديال لي بلون. وهادو كانوا ناقصين، هرس ليا واحد ولدي وما كنتش هزيت، ما لقيتش بزاف في النوز ديالنا، دونك زدتهم نهار اللي مشيت لواحد اخر. ايوا غادي نستعمل كلشي هادشي. دابا فرشت كي كتقول لي الوالده فرشي في فاطي وغسلي وخليهم ينشفوا على خاطرهم. ايوا دابا غادي نغسل كلشي لابد يتغسلوا وغادي نخليهم ينشفوا. الوغ غادي نغسلهم وغادي نبدا دوك لي بوكو لي شريت لي فيهم واحد الورده، هادو غادي نغسلهم حتى هما. هادوك عجبوني علاش فيهم ليتيكيت ديريكتومون لاصقه فيهم دوريجين. صراحه تكتبي الا كان مو انا شاريه دوك لي زيتيكيت، مي هادو كاينين دوريجين طون ميو. سمحوا لي ضربني البرد. ودابا غادي هادوك لي بوكو غادي نغسلهم اوسي، مي وقت اللي غادي ندير لهم الماء سخون واحد سميتو واحد ديسان اللي فيهم واحد الورده، واحد لافاي غادي طير منهم. بعد دوكو واش غادي ندير لهم؟ غادي ندير لهم الماء سخون مزيان وغادي نحكهم وغادي نحيد لهم هذيك الورده اصلا على السبه. انا كنت باغا نحيدها، هذيك الورده اللي كتشوفوا فوالا بوتانيكال غدا، هذيك بدات كتحيد مع الماء سخون. دابا غادي نخوي الماريو كلهم، خويت الماعن وكلشي. ودابا العطريه غادي نخويها، العطريه غير ما غاديش نلحق ليها، غادي تبقى في هذوك لي بوكو. عاجبيني باقي عاجبيني هذيك الزعفران شريتو من اسبانيا، صدق زوين. ومهم غادي نخوي هادو غادي غير نمسحهم وغادي نرجعهم للبلاصه. هذا كنصاوبو بوحدي، قلت لكم تندير لكم الا بغيتي الفيديو، الا بغيتو الفيديو. دابا غادي نمسح كلشي، عاد كيبان لا بوسيير وكتبان لي مياد وكيبانو كلشي. واحد لي سيريال مارت كيفاش طايحه تم اصلا. ايوا مسحت كلشي وعاد غادي نبدا نستف بين البنات. بناتي غادي نوريهم ليكم كيغوتوا، كنسمعهم باركين ماشي كيغوتوا، يعني الموسيقى غادي نوري لكم. باركين كيشطحوا خدوج وهي ضحكي كتعلم اختها لا كوريغرافي.
إيوا دابا غادي نرجعو نعمرو لي بتي بوكو. هادو كانوا عندي من أكسيون شاريهم، مي شاريهم فرانشمون قدام، وهادو بغيت نحيدهم صاي كان عندي ديك الشبكة الكحلة دايراها في جهة لافابو إلا كنتي كديوها في لي فيديو اللي كندير في الكوزينة، وصراحة صاي باغا نخوي هاديك الشبكة باسكو صافي ترو دو غير ترو دو بوسيير اي ترو دو شوز شارجي، دونك قلت غادي نديرهم أصلا كنديرهم هنايا لا غران دو لان وكلشي، وغادي نرجعهم في لي بوكو اللي كانوا في اللولين. واللي غادي يشيط حيت كلشي مغاديش يدخل غادي نديرهم في دي بتي ساشي زيب، و وباش إلا بغيت ندير شي وصفة مع لي غران وكلشي لا غران دو لان ولا مع هداك تكون تخرج لو بتي بوكال وتجيني ساهلة، وهادوك لي شاط نديرهم في لي بتي ساشي زيب ونديرهم في هادوك غادي نوريلكم من بعد فين غادي نخليهم، مهم صافي غنمتي ستوك منين يخواو هادوك لي بوكو أنا نعاود نعمر من هنا بلا ما يشدو ليا عرمت البلاصة. فوالا إيوا دابا غادي نعمر كلشي، غادي نحاول نعمر كلشي وغادي اللهم هاكا باش ميشدوش ليا البلاصة هنا غادي يجي نيشان باش ميشدوش ليا البلاصة. سمحولي فرانشمون راني مخنوقة فريمون، جيسبيغ جوست سا با ترو سفواغ في الفيديو مغاديش تسمع بزاف. إيوا دابا غادي نعمر وحدة والأخرى غادي نعمر لي ساشي زيب. فوالا سي حسن في لورغانيزاسيون باش ميبقاوش هادوك بليزيوغ بواط. هادو غادي نستعملهم في جهة أخرى، هادي حبة سودا مي ماشي حبة سودا ديك لابلاط، معرفتش كي كتسمى اون فيغيتي الحقيقية السمية، هما كيقولو حبة سودا ماشي حبة سودا، سي جو سي بلو صراحة مبقيتش عاقلة كي كيتسمى، كان عزيز عليا نديرها في لي سالي، في لي بتي كرواسون وكلشي، المهم هي زوينة فين ما درتوها زوينة. دونك ها هما وجدتهم، هادو غادي يمشيو مع العطرية، ندير لهم هاكا مع العطرية. Et là, je vais organiser les sachets levure chimique ou vanillé. دابا هذاك لو فاز اللي درتها فيهم لو غران بوكال à la base c'était un vase ولدي هرس ليه كانوا عندي جوج في ان سوبور وهرس ليه واحد، دونك عاود مشيت لأكسيون صافي لونطون عاود مشيت لأكسيون درت عاود شريت الدوزيام مي هذا دوكو هذا حيدتو من لو سوبور ودرت دو باغي ايدونتيك ودابا استعملتو. ها هما لي بوكو لي بوتاي يقولوا لي بوتاي اللي تحيد منهم هذاك اللعيبه هذيك لا فلور، هادو سي دي زامون ديفيلي شريتهم في اكسيون نو استغفر الله العظيم في نوز ب 1,99€. دونك دوكو كنت باغا ندير لكم يافي انكور ان هول سوف كو يافي جي في ترو دو هول، وقلت دابا ندير لكم لا فيديو ميم طون غادي نقول لكم شريتها يا با لونطون، دونك كاينين باقيين كاينين في نوز جو كخوا سي نص كيلو، دونك جي مي دو ساشي دخلوا ليا بيل بوال. pour les gâteaux c'est impeccable هادوك les amandes défilées، دونك خدتهم قلت غادي ينفعوني. دونك فوالا القرعة شتو درت ليها une autre utilisation. À la base c'est pour mettre une plante à l'intérieur et وانا درتو الكوزينة، كل حاجة كتستعمليها هادوك شريتهم تا هما في نوز سي دي كاكاوات بالشوكولا، c'est pour faire des gâteaux pareil ولا des مهم pour des présentations bien même mettre dans des gâteaux à l'intérieur. J'aime bien avec la crème pâtissière et tout كيعطي واحد الgoût. عندي des boules en céréales blanches كنت كندوق لا غورموند كندوق باسكو أول مرة شريتهم وحليتهم دونك غادي نشوف إلا بنين وفريمون بنينين صراحة مندمتش عليهم 3,49€ شي حاجة هاكا في نوز، والباكية كبيرة. وهادي اش غادي ندير فيها، هذا غادي ندير فيها توت لي بيبيت دو شوكولا. صراحة الباكيات شريتهم في ألدي
سي ترو فنين كيجيبوهم de temps en temps في لي il y a pas longtemps شريتهم في لي هادشي ديال لي باتيسري و الألدي اللي حدا الدار حيت on en a 2 dans la même ville. نقول on est sur 2 villes collées l'une à l'autre. اللي حدا الدار كملوهم مبقاوش ومشيت لألدي اللي بون سي نقولي à 10 minutes de la maison وهزيتهم لقيت 6 باكيات الآخرين هما اللي هزيتهم ومع comme j'ai l'habitude de faire des cookies قلت هادو اللي غادي ينفعوني. c'est le paquet 99 centimes أورو الباكية قولوا 10 دراهم الباكية. البنات اللي كيشوفوني من المغرب ايوا دابا ستفت كلشي عمرت القرعة كماما القرعة عمرت ايوا دابا كلشي مستف هكا حسن باش الا بغيت الحاجة نستعملها كتجيني ساهلة. وهادو لقيتهم حتى هما في ألدي فرانشمون شارية دوك لي مول انا من المغرب ترونسبارون اللي ديري فيهم الشوكلاط وديريهم فوق الحلوى مي هادو شوفوا لقيتهم ديجا واجدين الشوكلاط ديجا واجد دونك خاصك غير تحيديهم وتحطيهم فوق الا درتي دي كوب كيك ولا درنا بامبورط الحلوى اللي نديرو فريمون سي الا بغيتي ما تصدعيش راسك عندك اون او دو ديكوراسيون ا فير ماشي بحال الكاطو بلوزيور كاطو مي فريمون كالكو بتيت ديكو ا بوزي قلت سي بارفي. دابا غادي لي كاكاوات هادو عزيزين عليا ماشي غادي ناكلوهم هكا زعما اون ابيريتيف نو شارياهم لي كوكيز واحد لا غوسيت ديال تيرموميكس كتحمق ديال لي كوكي وعاد جايه كاسكو جاني دير عاد جايه لا غوسيت دايراها مي باقي جي با يو طون de faire le montage mais j'ai pas mal de vidéos غادي ندخلهم لكم mais غادي نحاول parce que je suis exigeante au niveau des montages وما كان je vais essayer de les faire نقبلوا عليا كيما كانوا لي مونتاج. ودابا عمرت لي كاكاوات باسكو كان عطيت لولدي ساعه ما بغاش نافخ عليا بدا كيعيا صاي بدا كيهرنن ابري غادي نوكلو حك هادشي بديتو صراحه ça m'a pris du temps كان في l'assistante maternelle. الوغ دابا درت هادشي كلشي ديال لي بتي سوكر اللي كديكوري بهم الحلوى وكلشي درتهم في هادوك لي بوكس ديال لو بوا اللي شريت من أكسيون كلشي جمعتو تم توت لي بتيت ديكو هداك سي لو كولورون شريتو من ألدي داروهم نتا هما قلتلكم سيتي إيزون في اون سومان ديال لا باتيسري. ودابا غادي نجمع هادشي ديال لي طابليت دو شوكولا غادي نحاول كلشي نجمعو. الطابليت دو شوكولا عزيز كيكونوا عندي ديما على حساب الحلوى ديال الدار هاديك النوغا وكلشي كنديرها إلا كانت شي مناسبة كم صحابات ماما كيمشيو للحاج ولا شي حاجة كدير الطبسيل معاها ولا شي زيادة ولا شي حاجة دابا دوكو خاصهم ديما كيكونوا عندي مع العيد مع المهم المناسبة شاك فوا نمشي للماغازان نهز ونخليهم عندي باسكو وقت اللي تكون شي مناسبة كيكونوا مكاينينش دوكو ديما عندي الغيزيرف. باغي لي سنيكر كنبغي نديرهم في دي غاتو لي كوكي هادو لي أوريو باغي سور دي برونيز. دابا غادي نستف نحيد هادوك القراعي اللي لقيتهم صافي فاتو حلاهم صافي لونطون لحتهم لا بوبيل دونك غادي نستف غادي نتريي كلشي الحاجة اللي تمشي لا بوبيل تمشي فرانشمون جي في ان بون تري. دابا اللوز تا هو غادي نديرو في قريعة هي القرعة اللي بقات كنت كنخمم واش ندير فيها قلت غادي ندير فيها اللوز واللوز عندي واحد لا غوسيت وصفة غادي نديرها غادي كنبغي نشريه ديجا من صراحة ما نهرسش راسي ديجا منقي اي دوكو دابا هادو لي كريم باتيسيير غادي نستفهم حتى هما كنشريهم الا كان ما عنديش الوقت باش نصاوب ديال الدار هادي سون 10 مينوت سي بري صراحة 80 ميم با 1 اورو
elles sont prêtes. اي جلجلان هذا ما عادش نقيسو، مبقاش عندي قراعي، دونك غادي نخلو في بلاصتو. اي اون بليس عندي شي وصفة نديرها. ايوا دابا داك البوكال غادي ندير فيه هاذيك الفرينة. الفرينة كنت كنقول لكم كنشري دو نوع ديال الفرينة، كنشري سوا فرانسين سوا الفرينة من ألدي، كتصدق ليا فنة. دابا غادي نعمر هداك البوكال. كيهز ليا الصراحة، كيهز ليا فايدة تقريبا 2 كيلو ديال فايدة ميم ديال الفرينة. دوبوي كو بديت بالتhermomix صراحة جو كخوا صافي au moins 2-3 fois que je le vide. فريمون وليت نطيب فريمون هادشي الكاطو ديال الدار وهذا أكتر كنطيب. et pourtant ça fait pas longtemps que je l'ai mais en ce laps de temps صراحة طيبت pas mal de choses بيه. دابا غادي نمسح غادي نستف هداك البوكال. هداك البوكال عندي بحالهم هادوك الصغيورين اللي فيهم العطرية، سي لو ميم sauf que celui-là il est géant. دونك غادي نديروه في البلاكار حتى هو يشد بلاصتو. كنت مخليه غير في البلان دو طرافاي. دابا غادي نستفو كلشي. كنقادو الزيفي حيدو عليا، نقادو الزيف دابا. نو مكيهزلك. بون كنقول لكم غادي جيسبيغ كو هادوك لي بوكو غادي يجيو قدو، زعما غادية والخر عافية باسكو جي با في اتونسيون مي جاوني جيتي كونطونط. Du coup, la hauteur c'était parfait. كنت خايفة خصني نبقى نبدل هادوك لي بتي كروشي اللي كيشدو هادوك ليطاجير، قلت خاصني تاني نبقى نبدل مي فينالمون نو، فينالمون جاو نيشان. صراحة جو ات اغريابلومون سوربريز، غادي تعجبني التستيفة مع دوك لي بوكو. هادو ماشي لي سيريال ديال كنت كنقول لكم ماشي لي سيريال ديال الماكلة، هادو شارياهم كنديرهم غير في الحلوى، كنديرهم في بليزيوغ غوسيت. دابا نبارطاجيهم معاكم. نوتامون كندير هذيك الحلوى ديال الشوكولات شوكولا ولا شوكولا بلون، لي بيتال دو روز وكيجيو رائع سي صا، كيجيو مزيانين كوا. دونك ان شاء الله جو بارطاجerai avec vous les recettes. De toute façon j'en ferai pour العيد et puis pour ما مير الوالدة كتمشي عند الناس كدي معاها طبسيل تاع الكاطو ولا كيكون شي مناسبة بحال عمرة ايتو. دونك دابا نبارطاجي معاكم. ايوا دابا كنت كنقول لكم فرحت اللي جاو نيشان و جيت ديغوتي باسكو ما هزيتش بزاف. بون باغ كونط فين كنعمرهم توت فاصون لا فيديو ايتي ترو لونغ باش نديرها لكم. اصلا كنعمرهم ما عرفت كيفاش ما فيلماش المومون اللي ستفتو. مي دابا بديت كنستف الصراحة عجبوني مي فريمون عجبني هادوك لي بوكو عجبوني هداك لو كوتي مي سي هما لي موان شير سانسارمون سي فريمون هما لي رخاص على كلهم، هما لي رخاص صدقوا هما المخيرين. سبحان الله مزيزت منهما جاو نيشان وتقولي عبرت البلاصة وانا على الله سيتي فريمون او هازار. دابا مشيت كان عندي هذيك اللعيبه ديك البيضه كان عندي في البلاكار سنين وهي عندي، وبقيت نتفكر اش كي غادي ندير كي غادي نستف باسكو كانت هذيك المساحه كانت شبردي توت لا اوتور. ولقيت وتفكرت مشيت جبت هذيك ليطاجير ديال ايكيا سيت ما جاتش اللي كنديرو في لي زارموار هي باقا في ليطاجير دو ما جاتش. ça faisait bizarre et après سبحان الله طرحت ليا تفكرت هذيك العيبه اللي عندي دايره انا في المالو ديال التقديه اللي عندي الكوزينه الاخرى فيها واحد المالو دايره فيها ديك لي بوط دو كونسيرف وكلشي وكندايره فيهم هذيك العيبه باش لي بوط دو فون يبانو ليا.
et ça fait des années que je l'ai. شارية أصلا هذاك لو بريزونطوار شارية غير من لا فوار أتو، وسبحان الله لاقني جاني شاني. أنا كنوريه لكم كنقول لكم مي فريمون سيتي با بريفو، et كل حاجة كتجي au fur et à mesure. صراحة أنا دابا سي فريمون au fur et à mesure. لي بوكو وجدتهم، مي تصطيفة سي فريمون au fur et à mesure. كان خويا كنستف كنقول استفت المرة الأولى مع دوك لي زيتاجار قلت لكم ديال إيكيغا ما جاونيش، دابا كنعاود نستيفها كنهبط هادوك جاوني ان بو بيزار، سي با جاوني بيزار جاوني مزيان، مي ناقصين لي بوكو كي غادي ندير ليهم عاود نمشي نشري تاني. العطرية أصلا جاو خاويين اش كنوري لكم قلت لكم جاو خاوية، وفرانشمون ما بغاش نشري تاني لي بوكو باسكو أصلا العطرية كافياني وباقيين جو في با غادي نشري باش نديكوري. ودابا زدت هادوك لي عمرت قبيلة عاد فكرتهم زدتهم، قلت هادو لي غادي يشدو ليا البلاصة وحطيتهم هكا. قولوا لي كي جاوكم إلا عجبوكم ولا لا. وهادي بقات غادي نحيدها ما ديرونجي، قلت غادي نحيدها من هنا و دوكو تصطيفة جات هكا، حطيت هاديك القدام وموراهم العطرية والسميدة حيدتو رجعتهم لتحت. ودابا غادي نلصق باش نستفهم، غادي نلصق في لي بوكو نلصق ليهم هاديك اللعيبة هادوك لي زيتيكيت صافا لي زابيي ان بو، و ميم طون غادي نكتب اش فيهم في لي بوكو. دابا غادي نحاول نلصقهم على ميم اوتور، نحط كل لي بوكو كوت ا كوت لي بوتاي، وغادي فوالا غادي نحطهم كوت ا كوت باش يجيوني مقادين. بون ابخي عيني ميزانية ماشي مقادين مي مهم شوية. دونك فوالا دابا ما هادوك لي زيتيكات كيعطيو ان شارم ça habille la bouteille. Je sais pas ce que vous en pensez vous, mais أنا صراحة كيعجبوني. من بعد كتكتبي اللي دايرة فيهم، ما هادوك لي زيتيكات شريتهم من أكسيون، ما داك كي لو ستيلو il est fourni avec. دابا غادي نكتب اش فيهم et en même temps franchement ça fait une très belle présentation كيعجبوني في دابا تا داك الفاز باش on va le personnaliser، غادي نزيدو ليهم هاديك ليتيكيت غير باش نزينو، هو باين اش فيه لداخل مي غير باش يتزين ويبان زعما ديال الكوزينة، تا هو صايي استعملتوه في الكوزينة. غادي نكتب فيه لوفور فانيي بي سكر فانيي اي لوفور شيميك، غادي يعطي ان بتي شارم فوالا. اي بي جو في اتاكي هادو غنكتب اش فيهم تا هما، مي سي فريمون بوغ انا عارفة باينين اش فيهم، مي سي بوغ لو سميتها باش يكون هداك لو شارم في لا بوتاي. دونك غادي نعمرهم تا هما غادي نكتب فيهم كلهم تا هما. اي بي الوغ دابا غادي نستف القراعي، غادي ندير نحاول نديرهم نشوف إلا كي غادي تجي التستيفة، مي بور لانستون صافا. القراعي كلهم شدو نيشان بلاصتهم، درت الدقيق الفرينة القرعة ديال الفرينة، وهادوك القراعي 4 لي فيهم المايزينا فيهم السكر فيهم اللوز بودرة وفيهم اللوز صايب. دونك كنستفهم. ودابا داك لو بتي فاز لي فيه سكر فاني وكنحاول نشوف إلا الباب كيتسد، ابخي لو بوت سي الباب يتسد ميبقاش ليا محلول. دونك كنجرب بالباب، دونك كلشي دخل ليا نيشان. j'ai bien aimé ça fait simple وكلشي جاي. بون دابا كنحاول نستف هادو كنت حاطاهم لتحت كنجرب، ابخي معجبونيش عاود حيدت. جوستومون كنت كنسولكم اسكو ا فوتر افي نبومبيها بهداك اللون، باسكو عندي انا لا بومب ديال هداك اللون، دايره انا اللون لو روز غول دايراه بزاف في بيت بنتي،
دونك كنت كنقول نبومبيهم ونديرهم. دونك قولوا لي. دابا حيدت كاع هاديك لي زيتيكات ما عجبونيش، قلت غادي نحيدهم. دونك جو ليزي انليفي و غادي نحاول نلقيو ليهم بلاصة أخرى بوغ لانستون. فوالا ستفتهم مورا هداك الفاز، مورا السكر فانيي. ما ستفت غير اللي فيهم القرقاع وفيهم لي نوا دو بيكون، وشي لاخر اللي تنعمرهم دايراهم درت لهم في لا بتيت ريزيرف لي خاوي. سا سار غيان نعمر القراي بوغ غيان دو تو. دونك فوالا. اي با فوالا كملنا التستيف. ستفت كلشي و فرانشمون راني فرحانة. عجبني لي بات درتهم في طاجيرة وحدة، وهاديك الطاجيرة دايرة فيها كلهم كلشي لي بارابور على باتيسري. هادشي ديال الحلوى ديال لي غاتو. ستفت كلشي، الفرينة، المايزينا، هادشي سي تو سكي ايبيس. دايرة لي زيبيس كلهم، توت لي سورت ديبيس دايراهم في لي بوكو هنا. دونك هادو فرانشمون ناقصين ليا مي بون بوغ لانستون. السميدة دايراها كلها في هادوك لي بوكو ديال ايكيا، كيشدو لا كونتنونس كبيرة صراحة كيعجبوني. دونك n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez. قولوا لي إلا عجبتكم هذيك لا فيديو، قولوا لي إلا بغيتو النوع ديال الفيديو بحال هادو ديال لو رونجمون. هنا نسيت نوري لكم لو تيغوار، درت فيها تو سكي لي بو كوفيد، الصخورين لي شايطين، سا سي تو سكي ريزيرف، لي زيب اللي عمرت فيهم لي طابليت دو شوكولا، تو سكي ديكور. دونك فوالا قلت لكم n'hésitez pas à commenter وتقولوا لي إلا بغيتو les vidéos بحال هادو. Si vraiment ça vous intéresse, il y a pas de problème parce que je me suis donné un challenge pour قبل رمضان غادي نحاول الكوزينة كلها نجمعها و par étape. Donc إلا بغيتو à chaque fois que je vais ranger غادي نصور لكم une vidéo ونبوستيها لكم باش نبارطاجي معكم les étapes de l'organisation de ma cuisine. Donc comme ça fait نقولوا عام ونص ما عاودتش رتبت كلشي، دونك دابا غادي نعاود كلشي à zéro. Donc n'hésitez pas à partager, à liker et à bientôt.